السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أكيد في هذه الأيام كبارا وصغارا مريض بمرض الكحة والبرد، فهذا الدواء والله عن التجربة أحسن دواء عندي، واستغنيت عن كل الأدوية. كل من يعاني من الكحة والزكام والبرد فهذا الدواء والله بالتجربة. سوف تلاحظون معي هنا زيت الزيتون، وكما نعرف جميعا أن زيت الزيتون لديه فوائد كثيرة، وكذلك لدينا ليمون. فسوف تلاحظون وصفة سهلة جدا، ولكن تتابعوا معي لكي ترون الطريقة، يعني ولو زيت الزيتون والليمون، ولكن هناك طريقة جيدة لكي نحصل على النتيجة أكثر إن شاء الله. في إناء على نار أو ملعقة كما تلاحظون، سوف نضيف الكمية التي نحتاجها في تلك الوقت فقط. يعني هذه الوصفة تكون كل ليلة قبل النوم. عندما أضفنا زيت الزيتون فنضيف بعض قطرات الليمون، وكما نعرف جميعا أن الليمون كذلك طبيعي وفيه فوائد كثيرة. وسوف نضع هذه الكمية على النار هادئة. ولكن سوف تقولون لماذا زيت الزيتون، لماذا وضعت زيت الزيتون على النار؟ فسوف كل مفعولها ينتهي. ولكن سوف تلاحظون بأن هذه الوصفة للبرد، يعني الكحة تأتي من البرد، فنحن نريد في هذه الوصفة أن تكون الكمية يعني ساخنة، ليس تكون باردة. وكذلك عندما يكون زيت الزيتون مع الليمون فيتفاعل وينسجم مع بعض. فسوف يكون فقط في نار يعني دافئة فقط، ولكن لا تشرب في هذه الملعقة يعني لأنها ستكون ساخنة. فسوف نضيفها في ملعقة أخرى وتشرب هذه السيرو، كما أقول لكم سيرو طبيعي كل ليلة، وبالشفاء إن شاء الله. وكذلك هذه الوصفة طبيعية، وكذلك حتى للصغار، وبالشفاء إن شاء الله. ولا تنسوني من دعائكم.